عامله مثل نسوان الفرن ما مخليه حدا متشرك، معقول يعني؟ انا مثل نسوان الفرن عصام ما مخلي حدا متشرك؟ آدم وحواء هني بداية الخلق. ساعتين انا بدي لك عصام، ليه ما بترد على تليفونك؟ ما بتوقفي عندي مرة بيشغل بالك؟ بس آدم وحواء فشوا الخلق. المرأة تسوى 100 رجلي، وهيدا زلمة تسوى شي 1000 رجال. تابعون بمواقف بتصير معنا يوميا. حبيبتي قلت لك انا عبي بنزين مش مازوت. منيح عصام، شفت المازوت ارخص بوفر عليك. نشتري هيك دماغ مثل العالم والناس ونزرع مخك الفاضي. شو يعني system كمبيوتر؟ يعني التكنولوجيا انت ما بتفهمي فيها. آدم وحواء من الاثنين للجمعة 7 المساء على ال MTV. بتعرف ليش؟ ليش؟ لأنه مش كل الناس قلبهم صخر مثلك.